عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 928. ونحن في كتاب المحمديون بين إهلاك قادم أو قائم وإهلاك قادم، وفي محور رفض العدل. وندخل بقى في العصر العباسي. الدولة الأموية كانت دولة عربية قبلية. الدولة العباسية كانت دولة دينية، يعني الخليفة فيها بقى رجل له صبغة دينية. هل تنتظر من رجل له صبغة دينية ان حد يكلمه في الدين او يأمره بالعدل؟ ازاي بقى؟ ده هو بقى ممثل، استغفر الله العظيم، ممثل ربنا في الارض. وهو ده اللي اعلنه ابو جعفر المنصور، اللي هو المؤسس الحقيقي للدولة العباسية. يعني ابو جعفر المنصور له خطبة مشهورة بيقول فيها: ايها الناس، انما انا سلطان الله في أرضه، أسوسكم بتوفيقه ورشده وخازنه على فيئه، يعني هو الماسك المال ده، أقسمه بإرادته وأعطيه بإذني. ده اللي جاء في تاريخ الطبري الجزء التاسع 297. يعني معناها ان هو المال ده بتاع ربنا وانا بقى المتصرف فيه، وانا سلطان ربنا في الارض دي. هل تتصور بقى واحد عامل نفسه سلطان ربنا ان انت تقدر تقول له اعمل وسوي؟ ازاي؟ مش ممكن، استحاله يعني. يعني ده الثيوقراطيك اللي هو the divine right of kings، اللي هو الحق الملكي المقدس الذي كان سائدا في الغرب، والاستاذ ابو جعفر المنصور هو الذي اعلنها صريحه. و يعني كده بقى حكايه الحاكميه ان السلطان او الخليفه ليس مسؤولا من الناس مش تسأله حاجة، هو مسؤول عن الناس يوم القيامة. وده اللي بيقوله السيسي دلوقتي، يقول لك أنا مسؤول عنكم أمام ربنا. طب ما أنت المفروض تسأل دلوقتي حاكم. حاجة تضحك والله، يعني شر البلية ما يضحك. الدولة العباسية تميزت بقى عشان خاطر حكاية الدولة الدينية دي إن هي يضيفوا اسم ربنا إلى اسم الخليفة. يعني ابو جعفر المنصور بعد كده كناية عن انتصار الاعداء، وبعدين الخليفه اسمه المهدي، ده لفظ ديني، ومن بعد كده الرشيد المأمون، الامين المأمون، وبعدين جاء حصل بقى تطور في اضافه اسم ربنا، يقول لك المعتصم بالله، الواثق بالله، المتوكل على الله، المستعين بالله، المعتز بالله، المهتدي بالله، المعتمد على الله، المعتضد بالله، الى المستعصم بالله لو كان اخر واحد. كل واحد يحط لفظ الجلالة إلى جانب اسمه، حتى واحد منهم سمى نفسه القاهر بالله، وده هنتعرض له فيما بعد. ده بقى معناه ان هو اصبح كهنوت في حد ذاته، يعني هو الرئيس الزمني او الحاكم الزمني السياسي والحاكم الديني، زي نظام ايران الموجود دلوقتي، يقول لك روح الله، آية الله، استغفر الله العظيم. الخليفة أبو جعفر المنصور اللي هو عامل نفسه سلطان الله في أرضه كان يسفك الدماء وينكث بالعهود، ولكن بيعمل كل حاجة زي الدولة الأموية وأكثر. لكن إيه الفرق؟ أنه كان له مجموعة من الفقهاء يفتون له بما يريد. أنا عايز أعمل كذا، حتى هو كان وعد مراته ألا يتزوج عليها، وبعدين لما كان ينبقى أيام الفقر يعني، بعد كده جه بقى خليفة وعايز بقى يستمتع. القوات بتوعه كل واحد عنده طابور من اللحم الأبيض المتوسط، الجواري الجميلات، وهو قاعد مع العيال الكركوبة بتاعته ما فيش غيرها، فيحاول بقدر الإمكان إن هو يعني يتحلل من عهده معها اللي يتزوج عليها، فتقول له وليه عجوزة صعب هذا. ف ترسل بقى، يعني يرسل الفقهاء بتوع هنا وهنا. أبو حنيفة قال له لا، أنت لابد أن تلتزم بالعهد معه. وبعدين في الآخر، على فكرة في الآخر لما ماتت، مش عارف ماتت كده ولا هو موتها، ليلة أن ماتت أهديت له 100 بكر، 100 بنت أبكار طبعا من كل أنحاء بقى الدولة العباسية، من أقصى الشرق إلى أقصى الغرب،
جابوا له 100 بنت من احلى البنات. المهم كان مجموعة الفقهاء اللي بتشتغل عنده ترزية القوانين، منهم ابن أبي ليلى وابن شبرمة وابن أبي هند. وكان أبو حنيفة أشهر الفقهاء، كان الوحيد بقى اللي كان بيرفض أن يطاوع هوى أبو جعفر المنصور. وحدثت حادثة مشهورة بقى لما أهل الموصل ثاروا على الدولة العباسية، وكان قبل كده لما غلبهم اشترط عليهم لو ثاروا عليه أن تكون دماؤهم وأموالهم حلالا له. فلما ثاروا المرة الثانية فجمع بقى الفقهاء لهم الجماعة دول ثاروا المرة الثانية وهم قد يعني قد اشترطوا عليهم أنهم لو ثاروا ستكون دماؤهم وأموالهم حلالا لي، فإيه رأيكم؟ فالجماعة كل الفقهاء قالوا يس أكشور، يعني أنت إن عفوت فأنت أهل العفو وإن عاقبت فبما يستحقون. أبو حنيفة اللي قال لا، قال له إنهم أباحوا لك ما لا يملكون اللي هي دماءهم، وليس لك أن تشترط عليهم سفك دمائهم. أرأيت إن أباحت امرأة جسدها الذي لا تملك بغير عقد نكاح فهل يجوز ذلك؟ يعني واحدة قالت والله أنا بملك يعني جسدي وأمشي زي ما أنا عايزة، هل يجوز لها ذلك؟ يعني هي لا تملك، يعني لا تملك جسدها والمال من ربنا، لكن أنت لا تستطيع أن تشترط على الناس هذا. ده موجود طبعا في تاريخ الكامل ابن الأثير الجزء الخامس 217، وكتاب ابن البرازي مناقب ابن الحنفية الجزء الثاني صاد 17. طبعا أبو جعفر المنصور قتل الأستاذ أبو حنيفة الله يرحمه. أبو حنيفة طبعا كان راجل منكر سنة زي حالتنا. أبو جعفر المنصور كان يقعد بقى مع جماعة أصحابه ويقعد ينخى عليهم. على فكرة أبو جعفر المنصور كان قبل الخلافة كان من المثقفين والفقهاء إلى آخره يعني، لكن الناس كانت مخدوعة فيه وتفكروا هو فقيه وخلاص، لكن مش عارفين إن هو سرا بيشتغل في الدعوة للدولة، وما بعد كده فوجئوا بأنه قد أصبح خليفة، أو يعني الأسرة بتاعته أصبحت هي اللي ماسكة النظام الجديد يعني. أبو جعفر المنصور قاعد مع أتباعه وما أذكرون رؤيا كنت رأيتها ونحن بالشراء فقالوا أبدا من أذكرها، فلهم غضب وقال ينبغي أن تثبتوها في ألواح الذهب وتعلقوها في أعناق الصبيان. فقال عيسى بن علي بن عمه كنا قصرنا بذلك من الصف الله أمير المؤمنين فليحدثنا بها أمير المؤمنين. قال رأيت كان المسجد حرام وكان رسول الله في الكعبة والباب مفتوح والدرجة موضوعة وما أفقد شيء أحد من الهاشمين والقرشيين إذ ينادي أين عبد الله؟ فقام أخي أبو العباس اللي هو السفاح فتخطى الناس حتى صار على الدرجة فأخذ بيده فأدخله البيت الكعبة فما لبث أن خرج عنه وعليه ومعه قناة عليها إرواء قدر مش عارف، فرجع حتى خرج من المسجد منودي أين عبد الله؟ فقلت أنا وعبد الله بن عين نستبق حتى صلنا لدرجة فأخذ وجلس وأخذ بيدي فصعدت فدخلت الكعبة وإذ رسول الله معه بكر وعمر وبلال فعقد لي وأوصاني بأمته وعممني وقال خذ إليك يا أبا الخلفاء إلى يوم القيامة. يعني شوف بقى الراجل بقى حلم خير والصلاة على النبي وعمل نفسه إن النبي هو اللي عممه وقال له حدنك بقى أنت وأولادك خلفاء لغاية يوم القيامة. الظاهر القيامة قامت واحنا مش واخدين بالنا يا اخوان. ده أبو جعفر المنصور، ده راجل بيعمل نفسه سلطان الله في أرضه. هل ممكن حد يعز أبو جعفر المنصور؟ لا أبدا، ده هو أبو جعفر المنصور بقى على رأي نجيب محفوظ الشيطان هو يعز. أنا سألوك عن بيت بناجكم وأصل القرآن في خلال القرآن في موقع القرآن، لا تنسوا المشاركة بشير وعليكم وعليكم السلام.